هاي عندي هاي القطعة، هاي ال link. okay؟ وهي عملناها هاي. هلا جبنا قطعه مماثلة تماما لهاي القطعة، زحناها مسافة معينة، وهي نفس ال radius نفس ال diameter هذا هون phi. اخذت هاي القطعة ولفيتها بهذا الشكل، يعني هيك تقريبا راح تكون هيك، وهذا هيها نفس القطعة تماما. وبعدين جبت قطعه بينهم وصلتها بهذا الشكل. خلينا نحط ال axes، هلا نحط ال Z. رح نفترض انه ال Z i minus 1 هيك. ماشي؟ وين راح احط ال X؟ راح احط ال X i minus 1 هيك. تمام؟ وبعدين عندي في مسافة هاي نحطها بالاخضر، نحط ال dimensions بالاخضر، فراح اخذ المسافة هاي من هون لهون. راح افترض انه المسافة هاي مثلا، خلينا نفترضها قديش؟ 100 ملم. راح افترض هذا ال radius ال diameter هون phi بيساوي 20 ملم، وهذا كمان ال diameter phi من هون 20 ملم. okay؟ قديش صارت المسافة بين وخلينا نحط ال Z هذا هون، وراح افترض انه ال Z هذا هون طالع من الصفحة، فراح احط هون Z dot وهذا Z i. okay؟ اذا صار Z i minus 1 و Z i. وبعدين بدي احط ال X، هلا ال X كمان راح احطه احط X i، مع انه ما بيهمناش بهاي الحالة، ما بيهمنا X i. okay؟ تمام. هلا بدنا نيجي نقول بدي اتحرك along مين؟ X i minus 1، هي X i minus 1، وين ال positive تبع X i minus 1؟ مبين من السهم هيو، مش هيك؟ اذا بدي امسك Z i minus 1 اضل ماشي فيه لحد ما يتقاطع ينطبق على Z i. مسافة قديش راح امشيها؟ هل هي positive ولا negative؟ positive. اذا خلص هي عندي اول رقم موجود اللي هو A i minus 1، شو بيساوي؟ بيساوي 100 زائد 10 زائد 10، مش هيك؟ ويساوي 120 ملم. طيب alpha i minus 1 واضح انها 90، بس بدنا نتاكد من الاشارة. لازم يكون عندي الاشارة صحيحه، اتاكد. هلا انا بدي امشي من Z، وين Z i؟ طالعه من الصفحة. وين Z i minus 1؟ على الصفحة، مش هيك؟ اذا بدي امشي 90 درجه، واضح انها 90 درجه بالنظر، بس هل هي positive 90 ولا negative 90؟ انا مشيت من هون لهون positive، اذا plus. لو كان ال Z انا مختاره داخل بالصفحه، او مختار هذا ال Z هون، او هذا ال X كمان، هذا بيأثر، ما هو ال X هيك ممكن يكون، لو ال X i هذا كان هون كان هاي صارت negative. مثلا لو كان ال X i minus 1 هيك اتجاهه، لو انا قررت لسبب معين هذا يكون هيك، صار عندي الزاوية ال positive حوالين X i minus 1 هيك، بس انا قديش بدي امشي؟ فصارت بتصير minus 90. لو انعكس اتجاه X i minus 1، مش X i، X i ما اثر علي هون. okay؟ اطلعوا على ال notation، من Z i minus 1 ل Z i انا X i minus 1، ومن Z i minus 1 ل Z i around X i minus 1، ولا دخلت عندي X i. okay واضح؟ هاي حطها قدامك واشتغل على هذا. اذا هي النتيجة هاي الصحيحة هون، اذا كان طبعا هذا، خلينا ناكد بس هون هذا ال axis positive هيك. وين ال Y؟ هلا حتى اروح من X ل Y باتجاه ال Z لازم يكون ال Y داخل بالصفحه، مش هيك؟ اذا هذا عندي هون Y i minus 1، وهذا هون Z طالع من الصفحة، وعندي X i هيك، لازم يكون عندي X i minus 1، فلازم يكون ال Y Y i بهذا الاتجاه. هذا right hand system وهذا right hand system، بس انا ما بهدول الحالتين ما دخل معي غير Z i minus 1 و Z i حوالين او along X i minus 1.